بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. وردتني بعض الرسائل حمستني اني اكمل قصتي مع الرحال العالمي باول سالوبك اللي يعمل مع مجلة الناشونال جيوغرافيك. الرجل وصل جدة، طبعا طيلة وجوده في جيبوتي انا كان يراسلني بالجوال على جوالي ومعاه تلفون الثريا على الأقمار الصناعية، واتراسل انا وياه، وعرفت المشكلة اللي حصلت له في جيبوتي، انه يبحث عن وسيلة توصله السعودية. الى الان انا كنت اعتقد انه الرحلة انه راح ارافقه مثل ما كلفت، انه الرحلة راح تكون بالسيارات. فجهزت سيارتي، جهزت معداتي، وقال لي انا حاصل جدة. التأخير اللي حصل في جيبوتي اكثر من شهرين، تغير الجو عندنا في السعودية ودخلنا في الصيف، صارت درجة الحرارة 48 إلى 50. أنا طالع من المستشفى مسوي عملية مرارة، ولا استطاعوا الدكاترة يخرجوا ولا يزيلوا المرارة بالمنظار، فشقوا بطني بزاوية أكثر من شبر، ورز عديدة، ولي شهرين تقريبا مسوي العملية. قلت أنا ما دام إنه المسير مع الأمريكي بالسيارة ما عندي مشكلة. طلعت له في جدة وقابلته في جدة، تو جاي من المينا. رحنا للفندق، فعرفني بنفسه بول سالوبك، فعلمته أنا. قلت لا أنت باول، لأنه علمته إيش معنى بول باللغة العربية، فضحك قال خلاص باول باول. قلت لأنه في طريقنا راح نقابل بادية وكذا، ما يصير نعرف عليك ونقول بول. ففي الطريق علمني، قال أنا عندي مزرعة في أمريكا، وعلمني عن أوضاع وكذا على طريقة الأمريكان. تحدثنا كثير، ونمنا في الليل. الصباح قمنا بدري، عاد أبغى أشوف إيش خطته للمسير. فيوم قمنا الصباح قال لي سيد محمد نبغى نروح لسوق الإبل، أبغاك تشوف لي سوق الإبل في جدة وين. قلت له ليش؟ تبغى تسوي سبق صحفي عن الإبل وأنواعها والسوق وبيعها ومشتراها؟ قال لي لا، أنا أبغى أشتري جملين. قلت له يعني تبغى تشحنها لأمريكا لمزرعتك؟ قال لا، أنا أبغى أحط أكلنا وشربنا على الجملين. قلت أكلنا وشربنا على الجملين وأنا وياك؟ قال لي أنا وياك حنمشي. قلت الرحلة ما هي بالسيارات؟ قال لي لا، على الجمال. أنا وياك نمشي على أرجلنا، وأكلنا وشربنا على جملين، نعيش حياة يا مستر محمد، نعيش حياة آبائنا وأجدادنا عندما كانوا يهاجرون على أقدامهم ويحملوا أغراضهم وبضاعتهم على الجمال. هنا أنا استصبت وقعد في ورطة، ولا عاد أقدر أتراجع. أعطيت كلمتي مع الرجل، والرجل وصل السعودية، فقلت بروح معاها، بمشي لو أموت. اتصلت على الزملاء والأخوان والأصدقاء في منطقة جدة، وعرفت وين السوق ودلوني، وبدينا أنا وياه نروح السوق ونبحث له عن جمال تصلح للرحلة. فالأثناء هذه دق عليه مكتب سمو الأمير سلطان بن سلمان أمير السياحة ذلك الوقت، وقال الأمريكي هذا باول لازم تجيني للرياض أقابلك وأجلس معاك وبعدين نبدأ الرحلة. فبلغني قال لي إحنا لازم نروح للرياض يا محمد على أساس نقابل أمير السياحة، يبغاني ضروري. فركبنا أنا وياه من جدة. استأذن الناشونال جيوغرافيك، سمحوا له يركب الطائرة، ولا هو غير مسموح له يركب الطائرة. فركبنا الطائرة من جدة للرياض. ولما وصلنا الرياض رحنا وقابلنا سمو الأمير سلطان بن سلمان، وأنا حظيت بهذا اللقاء، مقابلة الأمير وسماع حديثه الشيق عن الإسلام وعن العرب وعن عاداتنا وعن تقاليدنا وعن تاريخ السعودية. وكان حديث جميل جدا، وتوجيه مبطن البول سالوبك عن ديننا وعن عاداتنا وعن المملكة العربية السعودية. الخلاصة أنا استغليت وجوده في الرياض، قلت له يا باول أنا عندي موضوع، أنا عندي ملحق ضيافة في البيت، خليته في الضيافة وزرقت للمستشفى، وقابلت الاستشاري اللي سوالي العملية حقت المرارة.
وقلت له يا سعادة الدكتور أنا عندي مشروع مشي. قال لي كم تبغى تمشي؟ قلت يمكن حدود 900 كيلو. قال لي الآن في هالجو بتمشي؟ قلت نعم. هل يضرني مع العملية ولا ما يضرني؟ أنا فوجئت الرجل انفجر بالضحك، الاستشاري أو الدكتور الجراح، ويطالعني ويضحك ويطالعني ويضحك. أنا أتكلم من جد والدكتور ما أدري هو فهمني أمزحه. قال لي تبغى تمشي 900 كيلو الأيام هذه على رجليك والجو 5؟ قلت نعم عندي مشروع. قال لي أبدأ روح امشي ما يضرك. خلاص؟ قال خلاص. طيب سلام عليكم. المهم رجعت أنا والأمريكي لجدة، وبدأنا ندور على سوق الإبل ونبحث عن 2 من الركايب ما تخون وطبعها هدي، لأنه حنا بنمشي فيها مسافات. وسألت أهل الإبل قالوا انتبه لا تشترون 2 من الركائب، ترى بعضها تخونكم، تروح معكم 50-60 كيلو وبعدين تجي راجعة لشبوكها في جدة، وبعضها تعسر معكم وبعضها. فاقترحت عليه اقتراح، قلت لازمنا في الرحلة يا باول لازمنا رجل سوداني راعي، لأن أنا ما أعرف للإبل، أنا ما أدعي شيء ما أعرف فيه ما أعلم فيه. ممكن أركب الإبل ممكن، لكن هذه بيجيها ممكن أمراض ويمكن يجيها. فحنا نبغى نستأجرنا راعي سوداني من السوق، وأبغاك على أساس السوداني هذا بنعلمه عن رحلتنا وتصرف له راتب، ويصير السوداني هذا يساعدنا في اختيار الركائب الجيدة، ويتصل بربعه السودانيين اللي في السوق. وهذا وافقني عليه باول سالوبك، قال نعم. وفعلا حنا استفدنا. المهم وجدنا راعي جيد من الإخوان الطيبين اللي ما أنسى أخوته السوداني اسمها عوض عمران، واتفقنا معاه أنه يكون معانا طيلة الرحلة. قال أنا ما أمشي، أنا أركب. قلنا خلاص أركب. وبدأ السوداني هذا يساعدنا بالبحث عن 2 من الركائب. وجدنا 2 عن طريق ربعه السودانيين سعرها مناسب، ومن إبل السودان، توها جاية من السودان وطبعها مضمون وكذا. وأخذ عوض عمران معداته إبر وما إبر للعلاج. وفعلا واحدة من الركائب وحنا في الطريق مرضت، وقام عوض عمران يعطيها إبر. وسألته قلت وش معها الرحول هذه، وش معها وش مشكلتها؟ قال هذه معها مرض اسمه الكحة، وعالجها وطابت. الخلاصة اتفقنا. طبعا قلت يا باول ترى أنت صحارينا في السعودية غير إفريقيا. إفريقيا ما زال فيها ريف وغابات وأشجار. الركائب اللي معك في إفريقيا في أثيوبيا وفي جيبوتي، وما زال هناك في بادية تحصل آبار، تحصل بدو، تحصل. هنا ترانا الجمال اللي معنا هذه بتهلك. لازم نوظف واحد معنا بسيارة كل مرحلة، مثلا كل 30 كل 40 كيلو ينزلنا موية. ترى ما عندنا هنا آبار ولا عاد فيه بدو، الناس تحضرت وكل عنده وظيفة وكل راح فلل، وما عاد فيه حتى في الطريق. ترى صحراء ما نحصل آبار نشرب موية، ولا نحصل. الإبل اللي معنا هذه بتموت من الجوع. قال وش تقترح؟ قلت نوظف واحد أعرفه هنا اسمه فرحان الشيباني، هذا خوي لي، وبعطيه السيارة ويمشي معنا يتابعنا لو احتجنا شيء لو بغينا شيء. المهم قال جيب لي فرحان وقابله. اتصلت في فرحان وجاء من الزملاء المتقاعدين ورجل فيه خير. الخلاصة قال الأمريكي بشرط. قلت وش هو؟ قال فرحان هذا والسيارة أثناء مسيري أنا وياك ما أشوفه من بعيد، تتصل أنت وياه وتنسق أنت وياه، لكن أنا ما أشوفه بعيني، لأني أنا أبغى جوي صحراء، ولا أبغى نمشي على الطرق المزفلتة ولا حول الطرق، ولا أبغى أشوف السيارات ولا الحضارة. أبغى أدخل في مشاعر الناس القديمة، جدودنا الأوائل كيف كانوا يمشون في الصحارى دي عشان أكتب للمجلة. قلت أبشر. الخلاصة جاني فرحان إلى جدة، ولقينا الركايب 2 واتفقنا مع السوداني واتفقنا. قال الأمريكي من أمانته قال أنا لازم أبدأ المسير من النقطة اللي نزلت فيها، معناها ميناء جدة. قلنا طيب. الجمال الآن ما يمكن تمشي وسط جدة،
قلنا أفضل شيء الأخ فرحان والسوداني خوينا فرح عوض عمران نحمل الركايب وتروح قدامنا إلى ذهبان، وأنا والأمريكي بنمشي من المينا، نمشي على رجولنا ونقطع جدة شمال إلين نجي ذهبان ونقابلهم فرحان والركايب ونبدأ من هناك المسير. المهم أنا معي جعبة حق الظهر والأمريكي عنده جعبة حق الظهر، والأغراض الزايدة اللي عندنا أعطيناها للأخ فرحان يتقدمنا في ذهبان. بدينا المسير الصباح الباكر الفجر، نبي نتماكن مع البراد. مشينا أنا وياه، مشينا كان أسوأ أيام الرحلة مشينا وسط مدينة جدة، لأن من أسوأ ما يمكن المشي خاصة وقت الظهر على المزفلة الحار وعلى الأرصفة، نار والجو حار ومحملين جعبتين، والناس تطالع فينا باستعجاب، وش العالم هذه؟ أي رياضة وأي مسير، درجة الحرارة 50 وقايلة، وأنا وياه لازم نقطع جدة ونمشي، ما في راحة. مشينا نهارنا كله لين مسانا الليل، ويوم مسانا الليل ولا احنا خارج جدة وصلنا المنطقة كلها مكب نفايات ومكب مواد بناء. أنا وياه من التعب ما عاد نقدر نواصل نمشي زيادة، نهارنا كله نمشي ما ارتحنا، ما عاد فينا حيل، نبغى بس ندورنا محل نطيح ناكل شيء خفيف وننام عشان بكرة نواصل ذهبان. فدورنا في المكبات هذه، المكبات المشكلة الحين ليل ولا نشوف أولها عندنا وندري وين نهايتها. فبحثنا بينها المكبات لين لقينا لنا منطقة يمكن يجي لها يمكن على كبر الخيمة، هم عامودين 4 في 4 ولا 5 في 5 متر. هذه أنظف ما لقينا، أرض فاضية. قلت له خلينا نمشي هنا وبكرة نواصل، وهو وافقني، هو تعبان وأنا تعبان. نزل جعبتي من ظهري، عندي خيمة خفيفة وكيس نوم، وهو نفس الشيء معها، حتى الخيمة ما من التعب طلع كيس نوم ونام. أنا رحت وتوضيت، وطبعا هنا يحكي باول بلسانه. طبعا الرجل أول مرة يمشي معي ولا يعرفني ولا يدري وش أهدافي وش عندي وش ما عندي، فباول يقول جاب النونة، يقول أنا أشوفه راح بعيد وتوضأ وجاء عندي هنا وصلى صلاة المسلمين. يقول وبعدين جاء وقف عند راسي ينظر إلي، فيقول أنا قلت بنونة واقف عندي ناظرني وش يبغى وليش كذا وقف شوي. يقول فسويت نفسي نايم. يقول وبعدين راح يدور في المقمة هذه والمكب، يقول لين حصل له عصا طويلة، يقول واقبل علي ومعاه العصا. يقول أنا خفت خوف شديد، الرجل هذا ما أعرفه. يقول وجاب العصا عندي ووقف عندي شوي، يقول أنا خفت خوف شديد منه، وعرفت أنه ما جاب العصا هذا اللي يمكن بيضربني ويذبحني في الليل وفي الصحراء ما أعرف أحد. بعدين يقول فوجئت أن بنونة هذا قام يقرأ من الكتاب المقدس تبع المسلمين، يقصد القرآن الكريم. يقول بدأ يقرأ وبعدين دار بالعصا هذه وخط علي دائرة في الأرض. يقول فارتحت، عرفت أن بنونة خايف علي، لأن الأرض كلها جحارة ولا وقت صيف، وهذا وقت طلوع الأفاعي والعقارب ومشاكل الأرض، وعرفت أن الرجل هذا يقول خايف علي. نمنا الصباح الباكر، قمنا أنا وياه. يقول فلما قمت فوجئت أن بنونة شايل على ظهره سفينة نوح، فوجئت أنه مجهز لنا فطور أنا وياه، ومعه دافور ومعه شاهي ومعه عزبة قهوة ومعه أشياء. يقول أكلناها أنا وياه واستعجبت، يقول من الأشياء اللي معه، وصورها وكتب عنها في الموقع. يقول معه إسعافات أولية ومعه أشياء ومعه غيارات. واصلنا أنا وباول إلين وصلنا ذهبان، ويوم وصلنا ذهبان كان الأخوان هناك ينتظرونا، ونزلنا الركايب في الأرض من الدينة وركبنا عليها الأشدة وركبنا عليها أغراضنا، وبديت أنا وياه. عوض عمران السوداني ركب واحدة من الركايب وأغراضنا عليها. طبعا أنا وصيت من فرحان من جدة يشتري لنا
علب صغيرة فيها ذرة مسلوقة، وعلب صغيرة أيضا فيها فواكه مقطعة صغيرة عشان نقدر نحطها في الخروج. كل واحدة من الركايب نحط عليها خرج ونحط فيها المعلبات هذه عشان لا تعبنا وجعنا نقدر ناكل منها واجسامنا تقبلها وكبودنا تقبلها. فبدينا المسير من ذهبان شمال، والحلقة الجاية إن شاء الله نكمل الحديث.